السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو ان شاء الله تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 5. دونك في ليكزيرسيس 6 عطاونا تما سوا ا اي بي دو ريال. دونك عطاونا سوا عطاونا ا اي بي دو زيليمون ريال. مزيان. اي عطاونا واحد لا فونكسيون في هاد لا فونكسيون مديفينيا من لانترفال فيرمي ا بي دون لانترفال فيرمي ا بي. المعنى تاع هادشي معنى اخر pour tout x appartient لهاد لانترفال ليماج تاعو غادي تكون ابارتيان لهاد لانترفال. بمعنى اخر pour tout x appartient لانترفال ا بي on a if du x غادي تكون ابارتيان لهاد لانترفال. بمعنى اخر غتكون كومبري اونتر شنو if de a et if de b. لا a et b هنا لي زيماج كومبري تا هما اونتر a et b. اسمحوا لي على التعنكيشه هادي. مزيان. كي دايره هاد لا فونكسيون هادي هاد لا فونكسيون في كي دايره كونتينيو sur l'intervalle fermé AB. مزيان. شنو قالوا لنا؟ لا كيسيون هي montrer que l'équation f du x ماشي phi du x égale à x admet au moins une solution dans l'intervalle fermé AB. إذن غادي montrons que phi du x égale à x admet au moins une solution dans l'intervalle fermé AB. مزيان. أول حاجة on a phi du x égale à x. لاحظوا معايا إلا مشيت خديت واحد لا فونكسيون إلا سميتها عاوتاني هنا سمحوا لي عافاكم هنا ماشي اف هنا فيه ونبوزا شنو تبعوا معايا. غادي ناخد واحد لا فونكسيون نسميها اف دو اكس غادي ناخدها هي في دو اكس موان اكس. مزيان. ودونك تبعوا معايا انا نمشي كما الا مشيت رزيت هادي غتولي لنا في دو اكس موان اكس ايكالا زيرو. بمعنى اخر غاشنا هي هادي سميتها هي اف دو اكس هي اف دو اكس ايكالا زيرو. بمعنى اخر هاد ليكواسيون هادي راه هي هادي غير حولتها غير رجعت هاد الاكس هنا غتولي موان اكس وخديت هاد في دو اكس موان اكس سميتها اف دو اكس. دونك الا بغيت نمونطري بان هاد ليكواسيون هادي راه هي هادي سيتادير غادي مونطرون كو بان هاد ليكواسيون اف دو اكس ايكالا زيرو هاد ليكواسيون راه هي هادي ادمي مالها ادمي او موان une solution dans l'intervalle fermé AB. دونك نساو هاد ليكواسيون راه هي هادي. واشنا هي اف دو اكس هي في دو اكس موان اكس. مزيان.
دونك باش نمونطريو هادي غادي نوتيليزون تيوريم دي فالور انترميديير تي في. دونك اول حاجه خص هاد لا فونكسيون اف خصها تكون كونتينيو هاد لانترفال ا بي. مزيان. دونك اون في مالها اون في كونتينيو على ا بي. هاهي كاينه في لي دوني لا فونكسيون في. اشنو هي بعدا اف؟ راه هي في موان اكس. اون لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس اكس نيت مالها هادي غادي تكون كونتينيو سور ا بي. علاش غتكون كونتينيو سور ا بي؟ علاش؟ لان هادي فونكسيون بولينوميال. مزيان. الور لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس هادي مو هادي. عندنا لا فونكسيون في كونتينيو على ا بي وعندنا لا فونكسيون اكس كونتينيو على ا بي. دونك لا ديفيرونس تاعهم غادي يبقى كونتينيو على ا بي. وشنو هي لا فونكسيون اللي كتاسوسي لاكس لا ديفيرونس؟ اش سميناها؟ سميناها اف. دونك اف مالها يكونتينيو سور ا بي. دونك سالينا مع لا كونتينيوتي. اشنو بقى لنا؟ بقى ليا نمونطري بان اف دو ا وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف. معنى اخر هنا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري هنا خصني نمونطري بان زيرو. خصني نمونطري بان لو زيرو. علاش زيرو؟ لانه هو اللي كاين هنا. خصني نمونطري بان زيرو راه كومبري كاين محصور بين اف دو ا و اف دو بي. اون اف دو ا اشنو هي اف دو ا؟ هي في دو ا موا ا. هي في دو ا موا ا. لاحظوا معايا شنو عندنا هنا. شنو كتعني في دو اكس؟ راه انكلو دون ا بي. بمعنى اخر في دو اكس هذه غنعاود نكتبها باش الا ما بانش لكم هادشي. هادي صحيحه بوغ توت اكس. هاد في دو اكس محصوره بين ا او ايغال و بي او ايغال صحيحه بوغ توت اكس في هاد الانترفال. بمعنى اخر غتكون صحيحه بالنسبه ل ا وغتكون صحيحه بالنسبه ل بي. مزيان. اون شنو عندنا؟ قلنا في دو ا. شتي في دو ا راه غتكون في هاد الانترفال. بمعنى اخر غتكون كبر من ا. مزيان. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان في دو ا الا رجعنا هاد ا لهاد جي غادي تولي بوزيتيف. من اخر هادشي الور كي داير هاد في دو ا مو ا بوزيتيف. الور اف دو ا كي دايره غادي تكون بوزيتيف. غنمشي دابا ل اف دو بي. اف دو بي شنو هي؟ هي في دو بي موان بي. انا فيما لقيت اكس كنعوضها بي. هنا شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا في دو اكس هادي صحيحه بوغ توت اكس. دونك غتكون عاوتاني صحيحه بالنسبه لبي. دونك غتكون في دو بي هادي صحيحه بوغ توت اكس اون بارتيكولي غتكون صحيحه بالنسبه لبي. دونك في دو بي غتكون كومبري اونتر ا اي بي. مزيان. دونك كي دايره في دو بي موان بي؟ دونك اشنو؟ معنى اخر في دو بي راها صغر من بي. علاش ما غنديرش كبر من ا؟ لانني ما محتاجاش. المهم اللي كيهمني هو في دو بي راه غتكون انفيريور ايكال بي. معنى اخر في دو بي موان بي غتكون انفيريور ايكال زيرو. الور شنو؟ الور اف دو بي كي دايره هاد لا ديفيرونس راه هو اف دو بي غتكون ستريكتومون نيجاتيف. سيتادير
غيكون اف دو ا فوا اف دو بي، واحد بوزيتيف واحد نيجاتيف، من اخر يكون هادشي نيجاتيف. علاش؟ لان البرودوي تاع هنا السين ديفيرونس، دونك غيكون البرودوي ستريكتومون نيجاتيف. دونك d'après théorème des valeurs intermédiaires غتكون هاد ليكواسيون هادي if du x égale à 0 مالها admis au moins une solution dans AB. معنى اخر حنا مونطرينا هادي. وشنو هي اف دو اكس ايكال زيرو؟ نجي نكمل هنا. اشنا هي اف دو اكس ايكال زيرو؟ راه هي في دو اكس موان اكس ايكال زيرو. مال هادي؟ ادمي au moins une solution dans AB. إوا رجع دابا هاد المو إكس لهاد تجي دو أشناهي هاد ليكواسيون؟ دونك هي في دو إكس إيكالا إكس مالها أدمي au moins une solution دون اب. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. يلا تبعوا معايا فيكم هاكاني. دونك سالينا لا ريبونس صافي. بغيت نزيد لكم واحد الحاجه. دابا شنو عطاونا لا فونكسيون في مديفينيا من ا بي فير ا بي. دابا عطيتكم هنا بوغ توت ا و بي ابارتينا ار. يقدر البروف تاعكم ما يعطيكمش هنا بصفه عامه، يقدر هنا يعطيكم واحد الحاله خاصه، هي يقول لكم سوا في المثال واحد لا فونكسيون في ولا اف ولا ما كيهمنيش اش غيسمي لا فونكسيون. هاد ا بي يقدر يعطيهم قيم، يقدر في المثال ياخذوا ا هي 0 و بي هي 1. من اخر يعطيكم لا فونكسيون في ولا اف ولا ما عرفتش سميتها مديفينيا من 0 ل 1 فير 0 1. وغيقول لك عاوتاني بنفس لا ميثود يقول لك مونطري بان ليكواسيون اف دو اكس ايكالا اكس راه ادمي او موان اون سوليسيون دو لانترفال. يقدر يعطي لك بهذه الطريقه ولا غيقول لك يقدر يعطي لك بطريقه اخرى عوض بهذه الطريقه. اش يقول لك بان لا فونكسيون مونطري بان لا فونكسيون في ادمي او موان اون سوليسيون في هذا لانترفال هذا. يقدر الا ما بغاش يعطيك دون هذا الشيء غيقول لك بطريقه، يقول لك بان في دو 0 راها بوزيتيف، وغيعطيك بان في دو 1 راها انفيريور ايكال 1. معنى اخر عوض ما يقول لك هنا راه دون هاد في راه ديفيني دو 0 1 دون 0 1، يقدر ما يعطيهاش لك بهاد الطريقه، غيعطيك تيلكو في دو 0 راه بوزيتيف وفي دو 1 راه نيجاتيف. معنى اخر هو ما غيعطيكش هاد دون ا بي، ولكن غيعطيك لي كونديسيون اللي كيحقوا هادي. مفهوم؟ في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم. معنى اخر خلاصه القول هادشي الا عطاك هنا يقدر يعطيها لك، ما يعطيكش هنا كيلكونك او بي يعطيك او بي يعطيك ليهم دي فالور، يعطيك المثال 0 1 ولا يعطيك 1 بلس 1 2 ولا يعطيك موان 3 4 صافي. غتبقى نفس الخدمه غير غادي تغير لا فالور تاع ا ولا فالور تاع بي. هنا انا خدمت هاد ليكزيرسيس بصفه عامه. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم ليكزيرسيس 6. الله يعاونكم وتهلاو في ريوسكم.